بالعربية. هو اسمه ايه؟ تيمور المفروض تيمور. اشرف بس بيطلع ايوه دماغي وجعاني كده ليه؟ جامد قوي البتاع ده. بص اعمل هدى اعمل هدى وانت كده اعمل كده. هو ايه الكاس ده؟ هو ده فيديو ده ولا ايه؟ ده بيصورني ولا ما؟ مين اللي هنا يا وياه؟ يا وياه؟ من انت مش جاي فرح النهارده يا رامى ولا ايه؟ الله يزعل منك يا رامى. بعد 17 سنة كده خدمة بتشغل شقة تعمل فيا كده يا رامي؟ ما تجيش فرح إيمان. ماشي يا رامي ماشي يا رامي.